السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، معكم قناة MHGR1، واليوم معنا Bubble Gum. انا و Bubble Gum حنكفي فيديوهاتنا. اليوم حنفوت على لعبة، اي لعبة بدنا اليوم نلعب؟ تلعبي Red Hand او نلعب Spring Ball مع بعض ضد بعض؟ هيدي. ها ماشي، يا رب ما يظهرونا. لا لا، ان شاء الله ما بيظهروناش، ان شاء الله ما بيظهروناش، لانه هذه اللعبة بعرف انه ما بتتقبلش حدا يسجل عليها فيديوهات، بس بنحاول ان شاء الله ما بيظهروناش مثل كل مرة. يلا هلا امشي. أنا خلاص ما زال طول. لا لا يلا يلا continue. هلا اكيد في صوت المروحة حيضايقكم شوي، بس ما بيأثر. بنعلي صوتنا هيك. يلا اختاري الايد، انا رح اختارها. انا كنت انا بدي ايه اصلا فينا احسن بس لا شو هيك؟ لا اكيد بدي لا لا ال skeleton. اوه مالي. يلا لازم تنقي شي وحدة. بشوفهم كلهم لازم ما شايفين. يلا يا بابا. عرفت. مع يلا اخذت دقيقتين انت وعم بتنقى. هي يلا خلاص راضي. يلا ايوه لا yes yes خلاص انحبست. ايوه هي اللعبة للعشرة. يلا فيك التكت، فيك التكبس. يلا يلا مرة ثانية. خلاص خلاص. ايد الملك حرام. برجع بنبدل نبدل. انا متعودة بهيدي المرة. انا الازرق و Bubble Gum الاحمر. طري طري، كنت عم بعطس. طري. ليه ما بتعلي صوتك هالقد؟ بتعطس. يلا لا. هلا لا دق الربح. لا ليه انا لا خلاص. هو كل ما الواحد يربح بنرجع بنبدل، يعني بصير انا بعد نص ساعة، بس بتقلب، يعني بصير انا الاحمر وهي الازرق. ماشي، يعني ما بينقلب التليفون او هيك. والله كبست 6-2. يلا خلاص ما تتحداش، ما تتحدينيش. قلت لك شو بدك تلعب، Supreme Duelist كانت حتكون اسهل. خلاص مرة ثانية بدنا نرجع بس ليه يعني بدلوا؟ مرة انا المرة بدنا نغير الايادي. انا شلت الروبوت ما شلته. نحتاج ايد بنت؟ لا ايه ها نسيتها. يعني انا هلا ايد الآلة. ولدتينا. لا بس انا لازم اضربك. لا انا ما لا، بدلنا، ما ما انت بدلنا، ما عمال ايه؟ بدلنا، ما بدلنا، رجعنا. خلاص. هيك ايدها ورمت. هلا بدي صفقك بعد ما تخسري. لا لا ما تتحدينيش. انت خبت اللي ليه ايده من نشوة رماني قد ايدي. ليه؟ مع ان انا شفتك ما كبستيهاش. قولي لي انت قلت مدمنة. شفتوا الخبطة مش هيك؟ اللي شاف الخبطة يكتب على ال comments. 4-4. يا الله، من 3 جولات لازم أنا أربح، لازم أربحها. توترت، لازم أربحها. عصبتيني. يلا يلا يلا، ما عادش الطاولة كلها قد يا bubble gum. لا عدلت ظهري من أول الدق. Yes صفقتيني. طيب يلا. لا كنت عارف. كبستة كبستة. خلاص هي Yes yes yes. يلا خبطتك. ليه انا هيدا قصدي خبطت على rematch. يلا نغير. ايه لا، اخر ده، نغير. اخر ده. لا اصلا ملايكي صار ده، صار توقيت هالمرة انا اللي بهرب، يعني انا اللي وصلت الدجاج. لا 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 لا، خلاص فينا ننهي الفيديو لانه انا ربحت. طيب الثلاثة round خلاص، هيك بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا اليوم. نحن بس هيك عم نعمل هيك للتسلية. لا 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 لا، بلا بلا، لانه انا ربحت ثلاث جولات، لانه انا ربحت ثلاث جولات. لا الاربعة. طيب، لا هيك بنكون لا وصلنا لا لا لا. يلا خلاص، هيك بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا اليوم. ما تنساش تضغط like وتشترك بالقناة وتفعل الجرس كرمال يوصلك كل جديد، و bye.